الحاجة غادي نقولها لكم البنات، انا واحد الانسانة ما كنعرفش نوفق، ما كنعرفش ندير الضحكة الصفراء، ما كنعرفش ندور وجهي، نضحك معاك وندور وجهي ونهضر فيك. انا هكا دايرة. هضري على راسك، هضري على راسك فقط. زائد اختي الجيم، حنا ما عندناش هنا الحمير والكلاب، حنا ما عندناش هنا الحمير والكلاب. ما غاديش ننزل للمستوى ديالك باش نجاوبك، حيت كل واحد كيعبر على الاخلاق ديالو، وكل واحد كيعبر على البيئة ديالو باش تربى، وكل واحد كيعبر على المستوى ديالو. فانت كيعبرتي على المستوى ديالك، وانا المستوى ديالي ماشي من المستوى ديالك. وكنعاود نقول لك ما عندناش هنايا الكلاب والحمير، حيت هما اللي كيتدار ليهم الجيم. وانا ما محتاجاش اللي يدير ليا الجيم ولا اللي يوقفني عند حدي ولا اللي يقول لي stop، فهمتي؟ حيت انا بنادم بشر. الا كنتي انت اختي مولفه بالكلاب والحمير والعودان، سوق كادك، كتبقى سوق كادك. الواحد الا بغى يهضر يوزن هضرتو، عادي يهضر الا كان عنده اخلاق وكان مربي، ولا ما كانش مربي وما كانش عنده اخلاق راه كيعبر غير على المستوى ديالو. حاجة واحدة اخرى البنات، بزاف ديال التعاليق انت ايمان نرجسيه. عرفتوا شنو هو النوع النرجسي؟ النوع النرجسي راه هو داك النوع اللي عزيز عليه غير راسو، انا والطوفان من بعدي. بهذا المفرد هذا واحد البنادم عزيز عليه غير راسو. باش عرفتوني انا نرجسيه؟ يلا باش عرفتوها؟ جيتو عندي، جلستو معايا، تعاشرتو معايا، باش عرفتو؟ كون كنت انا نرجسية ما نكون واحد فينا ما غيكونش في هاد الدار، واحد فينا ما غيكونش. ما غاديش نحاول اننا انا نصبر شوية من عندي وهي تصبر شوية من عندها، وكونوا اكيدين ان حتى واحد ما كيركب البدعة على الاخر، حيت حنا ماشي حمير، حنا بشر. عقلي ماشي هو هذاك وال moral ديالي ماشي هو هذاك، فما يمكنش نهضر معاكم ونضحك ونشاط وكأن شيئا لم يكن. صافي، انا عندي بيضة بيضه، حمراء حمراء، كاينش ما بينهما. فاي واحد قال فيا شي كلمة اللي ما فياش، واي واحد عايرني بشي حاجة اللي ما فياش، واي واحد ظلمني، فكنقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل. انا ما غاديش نهبط للمستوى ديالكم، لان مستوى الاخلاق ديالي بعيدة كل البعد على انني نعاير شي حد، على انني نقول شي حد شي كلمة اللي ما تعجبش، على انني نحك شي واحد بشي كلمة اللي تبقى تطلع وتهبط معاه. ماشي ما قادراش، ولكن اخلاقي وتربيتي ما كتسمحليش. ماشي هذوك هما اخلاقي وماشي هكاك تربيت. يعني يكفيني انني نقول حسبي الله ونعم الوكيل، وعند الله تلتقي الخصوم، عند الله تلتقي الخصوم. ولكن اللي ما كيعجبنيش هو واحد الانسان اللي ما عايش معاك، ما كيعرفكش، ما كتعرفيهش، وكيجي وكيحكم عليك. قال لك فرق ما بين الصراحة والوقاحه، كاينه الصراحة وكاينه الوقاحة، وكاين فرق ما بيناتهم. يعني الناس اللي كتوصل ال message بواحد الهضرة لزجه، واحد الهضرة ما كتجرحش، فهادوك ما كنهضرش عليهم. الناس اللي كينصحوك فهادوك ما كنهضرش عليهم. ولكن اللي كيسب وكيعاير وكيقول شي هضره اللي ما كايناش، ها ما جاب ليه هو الله، ما جاب ليه راسو، ها ما جاب ليه راسو، فصلو خيط كيف ما بغى. الصبر على الجميع ماشي غير على واحد. نتوما ما عايشينش معنا باش تعرفوا واش الصبر عليها هي ولا الصبر عليا انا ولا الصبر على مصطفى ولا. فمن الاحسن الانسان ما يبقاش يدخل في شي امور اللي هو ما عارفهاش. راه كاينين شي حوايج اللي نتوما ما عارفينهمش، وانا الا كنهضر فهضرت باش تخففوا شوية على كتافكم، خفوا على كتافكم، حيت راه صعيب الواحد يتقل على كتافو. راه قداش ما تقلتي على كتافك كتنقص على الاخرين. فخففوا شوية على كتافكم. شي حاجة اللي ما كنعرفهاش، شي حاجة اللي انا ما عارفاهاش، باش نقول الله اعلم، خلاص ما نقول شي حاجة اللي انا ما غادي ننفع بها داك الانسان، ما غادي نقص ليه بها شي حاجه. نقول شي حاجة مقاده ولا ما نقولش كاع. الانسان ما عرفكش، ما جالسش معاك، ما معاشركش، وكيجي ويسب ويعاير ويخيط ويفصل كيف ما بغا هو. انا ما كنهضرش على الناس اللي كيديروا انتقاد، اللي كتبوا انتقادات بناءه، وما كنهضرش على الناس اللي انتقدوا بالاداب والصواب، هذوك ما كنهضرش عليهم. انا ماشي ما كنتقبلش الانتقاد، لا، فرق كبير ما بين الانتقاد والمعيور والسبان، فرق كبير. عارفه راسي، انا عارفه راسي شكون انا، ما نحتاجش انايا، ما نحتاج، ماشي غرور مني، وانما انا عارفه راسي، يعني عارفه بانكم خففتوا عليا بزاف، وكنشكركم على هذه القضية اللي كنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين. قالت لك ايمان انانية ومتسلطه وعزيز عليها دير غير داكشي اللي بغات هي. انا هكاك دايره. انا اختي كانت عندي اختي كتجمع، كنعاود من موراها الجميع، هكاك دايرة انايا. صافي، واحد الانسان فيه واحد ال vice راه فيه ما غيتحيدش منه، لان هذيك الحرية داكشي اللي دار فيا الله، ما يمكنش نتبدل. انا هكاك دايرة ما يمكنش نتبدل. ايوا حبيبتي، هذوك الدراري انا اللي كنديهم من المدرسة وانا اللي كنجيبهم من المدرسه. ونزيدك واحد الحاجه، سلسبيل انا اللي مربيها ملي كانت صغيرة حتى لدابا، عندها تبارك الله 4 سنين والصفا طالعه في 5 سنين. يعني ما تبقاش تقلدوا بشي حوايج اللي ما كتعرفوهمش، شي حوايج اللي ما كتعرفوهمش ما تقلدوش بهم. سلسبيل وملك انا كنوض الصباح نديهم المدرسه، كنمشي نجيبهم. هي ماشي ما كتديهمش كاع، ولكن كتديهم الا كان محمود جالس ولا ما فهمتو ما كيبكيش ولا المهم ولا بغا يجلس، حيت ما كيبغينيش هو بزاف، ولا جلس معايا وصافي وسكات. ولا ما عدا ذلك نقول لها انايا غير شدي نتيا محمود، انا غنمشي نديهم ونجيبهم. ما تبقاوش شي حوايج ما عارفينهمش تبقاو. نتوما شكون اللي قال لكم عارفين؟ نتوما شكون دوك الدراري؟ شكون اللي مقابلهم كثار او لا شكون اللي مهتم بهم كثار؟ او انا نرجسية كيف ما كتقولوا؟ كنت انا نرجسية كيف ما كتقولوا كون راني في داري ساده عليا، في داري ساده انا غير بوحدي، ما نوض الصباح ما نصدع راسي ما نحمق دماغي، نمشي ندير واحد العلاقة زوينة معاها. مرة مرة ملي ترشق لي نمشي نشرب عندها كويس ديالاتي، نشوف دوك الوليدات ونجي بحالاتي لداري. هي ملي تجي عندي مرحبا بها، صافي. ونقول انا مالي مالني على هادشي كامل؟ نكون ديك الساعة انانية ونكون عزيز عليا راسي ونقول غير راسي يا راسي، ماشي سوقي انايا. الراجل اللي بيني وبينها هو داك نهار عندي ونهار عندها. ولكن لا، انا قلت انا في حكم النية ديالتي، ربي اللي علم النية ديال كل واحد. فما تجيوش الله يرضي عليكم وتبقاو تدخلوا في شي امور اللي نتوما ما عارفينهاش وما عايشينهاش معانا وتقلوا على كتافكم. راكم خففتوا قلت لكم عليا بزاف. انا ما كنعرفش النفق وما كنعرفش نهضر الهضرة مزوقه، سمحوا لي الا كنت قاصحه، ولكن انا هكا دايره. ولكن في نفس الوقت انا عارفه راسي وعارفه قلبي كي داير وعارفه عقلي كي داير. ف اي واحد كيف ما قلت لكم سبني، عايرني، قال فيا شي كلمة اللي ما فياش، ضرني بشي كلمة اللي ما فياش، فحسبي الله ونعم الوكيل، وعند الله تلتقي الخصوم. الناس اللي انتقدوا انتقادات البناء هذوك ما كنهضرش عليهم. الحباب ديالي اللي كانوا كيف ما كنقولوا جاو الوسط، فهمتوا؟ يعني ما جرحونيش ولكن حاولوا يوصلوا لي message بطريقة اخرى، شكرا لكم بزاف. ولكن الناس اللي ضروني فما غاديش نوفقكم، فما كيهمنيش انا واحد الانسان ما كيعرفنيش، ما كيهمنيش واش يعاير، واش يسب، واش يقول فيا شي كلمة اللي ماشي هي هذيك. وانما في نفس الوقت. ما غاديش نوافقو وما غاديش نضحك في وجهه، وانا ما عجبنيش هذاك الشيء اللي كان من كعائله كدير الماء منين يدوز، يعني كنشوفوا الماء منين غيدوز، ما كنشوفوش منين غيتحبس. علاش؟ حيت كل واحد فينا عارف الاخر. فلو كان واحد فينا مسموم، او لا كان واحد فينا عزيز عليه راسو، او لا كان واحد فينا كيفضل راسو، حاجة عندها الحل. حنا في هاد الدار هادي وعندنا الحل، راه عندنا جوج كوزينات، عندنا جوج من الحاجه. راه باستطاعتي انا نسكن في دار وهي تسكن في دار.